الغذاء الصحي والمتوازن من شأنه الحفاظ على صحة الحامل من التعرض للأمراض أثناء الحمل، كذلك من شأنه المساعدة على نمو الجنين بشكل سليم. 10 أكلات تساعد على زيادة وزن الجنين. التوت. يحتوي التوت على كميات كبيرة من المياه وفيتامين ج والألياف والكربوهيدرات الصحية ومضادات الأكسدة والفيتامينات والمركبات النباتية، كما يحتوي كذلك على كميات عالية من فيتامين ج الذي يساعد جسم الجنين على امتصاص الحديد، إضافة إلى أهمية فيتامين ج في المحافظة على صحة جلد الجنين وزيادة المناعة لديه. ويعتبر التوت وجبة خفيفة وعظيمة الفوائد لاحتوائها على ألياف ومياه، ولأنها توفر نكهات كثيرة وعناصر غذائية مختلفة، إضافة إلى توفير عدد قليل من السعرات الحرارية. كما أن التوت لا يسبب تناوله ارتفاعا كبيرا في نسبة السكر في الدم. البطاطا الحلوة. يحصل الجنين من خلال البطاطا الحلوة على فيتامين ب6 وعلى الكثير من الألياف المغذية والبوتاسيوم والنحاس، والذي يعد من المعادن المهمة التي تساعد الجسم على امتصاص الحديد، وفيتامين ج وبيتا كاروتين والذي يعد من مضادات الأكسدة، حيث يقوم الجسم بتحويله إلى فيتامين أ، حيث يعتبر فيتامين أ من الفيتامينات المهمة التي تعمل على تطوير ونمو عيون الطفل وجلده وعظامه. البيض يعتبر مصدرا مهما للبروتين والحديد وحمض الفوليك والكولين، ولذلك فهو من أفضل الأغذية الصحية لزيادة وزن الجنين داخل رحم أمه. أما الكولين فهو عنصر غذائي له أهمية كبيرة لتطور دماغ الجنين والتقليل من خطر عيوب الأنبوب العصبي مثل السنسنة المشقوقة. يوجد الكولين في صفار البيض، لذلك من المفضل أن تتناول الأم البيضة كاملة للاستفادة من جميع العناصر الغذائية الموجودة في البيض، ولكي تزود الجنين بعناصر القوة الدماغية، خاصة وأن البيض مدعوم بعنصر أوميجا 3. المكسرات والفواكه الجافة. فإن تناول كمية كافية من المكسرات والفواكه المجففة تساعد على زيادة الوزن الصحي عند الجنين. يشير معظم الأطباء إلى ضرورة تناول النساء للمكسرات والفواكه المجففة، هذا عندما يتعلق الموضوع بزيادة وزن الجنين، لأنها مصدر جيد للبروتين، كما أنها لا تحتوي على الدهون. تتمثل مجموعة المكسرات في الفول السوداني واللوز والجوز وغيرها. وأما أفضل أنواع الفواكه المجففة مثل المشمش المجفف والتين والزبيب الأسود والتمر، حيث يفضل تناول كمية صغيرة منها كوجبة عشاء خفيفة. اللحم يعتبر مصدر جيد للبروتين، فاللحم البقري يحتوي على الحديد وفيتامين ب، ويحتاج الطفل في رحم أمه إلى الكثير من البروتينات. تقدر هذه الحاجة اليومية بحوالي 25 جرام إضافي بشكل يومي من أجل مساعدة الجنين على نمو وتطور عضلاته وأنسجته بالشكل الصحيح. يعد كذلك عنصر الحديد من العناصر الغذائية المهمة لنمو الجنين، فعدم حصوله على ما يكفيه من الحديد يسبب لديه ضعف في النمو وزيادة في خطر الولادة المبكرة وانخفاض في وزن المولود. وأيضا توفر اللحوم كمية كبيرة من فيتامينات ب6 والمهمة في بناء ونمو أنسجة الجنين، وتوفر أيضا فيتامينات ب12 والتي تساعد على الحفاظ على خلايا الدم الحمراء والأعصاب في حالة صحية جيدة. الحليب. يفضل أن تتناول المرأة الحامل مقدار كوبين من الحليب يوميا، مع إمكانية زيادة هذا المقدار إلى 4 أكواب في اليوم، وذلك بسبب أهميته كأحد أفضل مصادر البروتين. وقد توصلت دراسة إلى أن تناول من 200 إلى 500 مللي من الحليب في اليوم يؤثر إيجابيا على وزن الجنين. ويفضل شرب الحليب الطازج دون أي إضافات من أجل الاستفادة من العناصر الغذائية التي يحتوي عليها. الخضروات الورقية. يفضل أن تتناول المرأة الحامل الخضروات الورقية الخضراء على الأقل 3 مرات في الأسبوع، وذلك لكونها تحتوي على كمية جيدة من فيتامين ج وحمض الفوليك والحديد وفيتامين أ والمغنيسيوم. يعد البروكلي ضمن هذه المجموعة الغذائية، ويعتبر فيتامين أ من الفيتامينات المهمة لسلامة البصر، له دور رئيسي في نمو وتطور العظام والجلد عند الجنين، مما يتسبب بوضوح في زيادة الوزن. الزبادي. يتميز الزبادي أو اللبن الرائب بقدرته على منع خطر انخفاض الوزن عند الأطفال عند الولادة، ويعتبر الزبادي مصدر للبروتين، إضافة إلى احتوائه على كمية أكبر من الكالسيوم مقارنة بالحليب. والزبادي غني بالزنك وفيتامين ب المركب، لذلك يفضل أن تتناول المرأة الحامل 3 مرات من الزبادي أو اللبن الرائب في اليوم. الحبوب الكاملة. تحتوي الحبوب الكاملة على الألياف والمغنيسيوم وفيتامين ب والمركبات النباتية والمهمة للمرأة الحامل وجنينها، ولكن كثيرا ما تفتقر الوجبات الغذائية للنساء الحوامل من الحبوب الكاملة مثل الشوفان، والذي يحتوي على كمية جيدة من البروتين والمهم أثناء الحمل. ويساعد تناول الحبوب الكاملة للمرأة الحامل في الحصول على السعرات الحرارية المطلوبة والمتزايدة، وتحديدا أثناء الثلث الثاني والثالث من الحمل. الحبوب الكاملة مثل الأرز. السمك والبقوليات. تعد الأسماك مصدر غني بأحماض أوميجا 3 الدهنية، إضافة إلى احتوائها على البروتين، والسمك هو من أحد الخيارات الجيدة من أجل تنمية شاملة للجنين. تعتبر البقوليات مصدر مهم لحمض الفوليك والألياف والحديد والبروتين والكالسيوم، والمهم جدا لصحة الأم وجنينها أثناء الحمل. ويعد
يعد حمض الفوليك هو أحد فيتامينات ب9، وهو عنصر غذائي مهم جدا لصحة الأم والجنين خلال فترة الحمل، وتحديدا في الأشهر الثلاثة الأولى، وذلك لكونه يقلل من خطر بعض العيوب الخلقية والأمراض. وبالرغم من أهمية هذا الحمض فإن النساء الحوامل لا يستهلكن ما يكفيهن من حمض الفوليك، وعدم كفاية كمية حمض الفوليك تؤدي إلى زيادة خطر عيوب الأنبوب العصبي وانخفاض وزن الجنين عند الولادة، وأيضا إلى أن يصبح الجنين معرضا بشكل كبير للمرض والعدوى في وقت لاحق من الحياة. فالبقوليات تحتوي على كميات عالية من حمض الفوليك والألياف، وبعض أصناف أخرى منها تحتوي على كميات عالية من الحديد والبوتاسيوم والمغنيسيوم، والبقوليات مثل العدس والفاصوليا والحمص.